افريقيا دي مليانه عجايب وغرائب، وفي ناس بيطلقوا عليها عجائب الماما افريكا. فتعالى بقى النهارده ناخد شويه كده منها. فانا احمد خالد، ويلا بينا نشوف كام حكايه. افريقيا هي اكتر قاره مشهوره بالسحر والشعوذه والحاجات دي كلها، وخصوصا بقى في وسط افريقيا وغرب افريقيا والحتت اللي تحت. هتقولي ده ايه علاقته بالموضوع؟ تعالى اقول لك بقى ايه علاقته بالموضوع. الاتحاد الايفواري كان عايز المنتخب بتاعه يتوج بلقب افريقيا للمره الاولى في التاريخ، ولكن حتى نسخه 92 ما كانوش فازوا باي لقب. قبل انطلاق نسخة 92 بالسنغال، اتفق الاتحاد الإيفواري مع أشهر السحرة الموجودة في القارة جاباس بودابو، واشترط الساحر ده على الحصول على 1.5 مليون فرنك عشان ينفذ لهم طلباتهم. وفعلا كوت ديفوار بعدها حققت اللقب، ولكن رغم الإنجاز ده إلا إن الاتحاد الإيفواري قرر إن هو ما يوفيش وعده مع الساحر بحجة إن مفيش فلوس. ولكن الساحر قرر الانتقام منهم بطلاسم سحريه ردا على اللي هم عملوه معاه، وتراجع مستوى الفريق على مدار 4 نسخ متتاليه، وما وصلوش البطوله اصلا في نسخه 2004 في تونس. وقتها بقى قرر الاتحاد الايفواري عقد مصالحه مع الساحر بودابو ودفع مستحقاته الماليه. طب ما كمل الاول يا عم. ننقل بقى على حكايه تانية. في سنه 1994 حدثت كارثه حقيقيه بسقوط طائره منتخب زامبيا، وتعتبر دي واحده من اشهر الحوادث في تاريخ كره القدم. مات كل الركاب اللي كانوا على الطياره من جهاز فني ولعيبه، واللي نجا بس من الكارثه دي وقتها لاعبي المنتخب الزامبي المحترفين في الخارج، وكان على رأسهم كالوشا بواليا اللي كان بيلعب في PSV ايندهوفن الهولندي. والحادثة دي كانت مصدر إلهام للاعبي المنتخب الزامبي بقيادة كالوشا. وفي أول مشاركة رسمية في أفريقيا سنة 1994 وصلوا للنهائي في تونس. بقى على آخر حاجة في سنة 2010 اتعرضت حافلة المنتخب التوجولي للهجوم بواسطة مسلحين أثناء عبورهم إلى مقاطعة كابيندا في أنجولا، وكان المفروض إن هم هيلعبوا مبارياتهم في المجموعة هناك. مات 3 أشخاص واتصاب 9 تانيين. اللي ماتوا كان المدرب المساعد وسواق الأتوبيس والصحفي المختص بأخبار المنتخب، وكمان كان في عدد كبير من اللعيبة اتصابوا بطلقات من الرصاص. قرر اللعيبة وقتها إن هم ما يشاركوش في البطولة دي وانسحبوا، وبالفعل البطولة اكتملت من غير منتخب توجو. وبس كده الحكاية النهاردة خلصت. نشوفكم بقى في ملخصات وحكايات تانية كتير. فبس كده، سلام.